علاش les experts و les pros ديما يقول لك ال prix inbox، est-ce que صحيح ولا غلط اللي يعملوا فيه؟ عسلامة، معكم علوان عواني، expert Facebook chez l'agence Digital Branding. في ال4 سنين الاخرانيين عاونا اكثر من 250 clients باش قويو في ال visibilité نتاعهم، جابوا اكثر clients، باعوا اكثر les produits les services نتاعهم grâce les publicités Facebook. اول حاجة لازم تفهمها انك تعطي ال prix من الاول لل client erreur commerciale. فما كان deux cas وين نعطيو directement ال prix لل client من غير ما نقولوا له inbox. mais اذا تعطي ال prix directement لل client، اول حاجة هو مازال ما حسش بقيمة ال valeur تاع ال produit، donc باش يقول لك غالي. في 99% من les cas ماهوش باش يشري. donc اول étape تعملها هو انك لازم تفسر له les détails de produit، les avantages، les bénéfices، باش تحس بقيمة ال produit. ومن بعد عنده تساؤلات، ce qu'on appelle les objections clients، اللي هما حاجات خاصين بال client هذاك باش تفسر لهم له. هذا ما تنجمش تعملو en public. هذاك علاش لازم ديما تهز ال client en privé باش تتريتيه cas par cas. donc خلينا في commentaire قلنا est-ce que انت زاد قاعد تحط inbox وفاهم علاش، والا ديما تعطي les prix en public.